في طفولتي كنت أظن أن البيت يحرس نفسه في الليل، وأن المائدة إذا بعثرتها الأيدي عادت فانتظمت في هدوء، وأن الحساء إذا برد استعاد دفأه، وأن الزر إذا انفلت عاد إلى موضعه، وأن الجبين المحموم يهدأ وحده مع اقتراب الفجر. وما الذي يدركه طفلي يا أمي عن ذلك الوجه الخفي من الليل حين تنتقص امرأة من نومها شيئا فشيئا كي يبلغ البيت الصباح؟ فهمت هذا متأخرا. كنت أرى الخبز يوضع أمامي ولا أرى الصمت الذي أعده. كنت أفيق مغطى ولا أعلم كم مرة أقبلوا إلي في العتمة يتفقدونني، وإذا مسني وجع ظننت أنه يزول وحده، ولم أكن أسمع قلبا كان يتوجع قبلي. لعل الطفولة هي هذا، أن يحسب الإنسان ما يبذل له من حب وما يحمل عنه من تعب من طبيعة الحياة، ثم يأتي يوم فيفهم. فحكاية كل إنسان تبدأ في صمت أمه. ثم كبرت ورأيت أن ليس كل وجه في هذا العالم يشبه بيتا، وليس كل صوت يسكب الطمأنينة، وليس كل انتظار يولد من الحب، وليس كل تعب يحمل من أجل غيري. عندئذ عدت إليك ونظرت إليك من جديد، وأدركت أن الذي أنضجني لم يكن مرور السنين، بل العمر الذي كنت تقتطعينه من نفسك يوما بعد يوم لتمنحيني إياه. لم تمنحيني الحياة وحدها يا أمي، بل علمتني أن أقتسم الخبز، وأن أحمل الألم في صمت، وأن أقول الكلمة من غير أن أجرح، وأن أبقى إنسانا حتى حين لا يراني أحد. كل ما بقي في من خير، وكل ما في من رقة وحياة ورحمة أصله منك. والآن حين أنظر إلى الأمهات الأخريات أراك من جديد في العيون التي تنتظر عند أبواب المدارس، وفي الأكتاف التي تصبر حتى الصباح تحت أضواء المستشفيات، وفي الأيدي التي تعود من السوق فلا تحمل الأكياس وحدها، بل تحمل بيتا كاملا، وفي النساء اللواتي يودعن أحزانهن في بخار الشاي، ولا يرين أبنانهن إلا ابتسامة صافية. وأدركت أن قيمة الأم لا تعرف في طفولة المرء وحدها، بل تعرف كذلك في التعب الصامت الذي تحمله الأمهات الأخريات. اليوم لا أنظر إليك بحب فقط، بل أرى كيف ينفق عمر كامل شيئا فشيئا ليخدو مستقبل الطفل. لم تمنحيني يوم مولدي وحده، بل تركتي في الأيام التي تلتهو قلبا قادرا على الاحتمال. لذلك ليس اسمك عندي مجرد أم، أنت دفء الخبز ودفء البيت وحنان الصوت، وأنت ذلك النور الأول الذي مهما اشتد الظلام
لا يدع قلب الإنسان ينطفئ تماما. ما أجمل أنك هنا يا أمي اليوم، باسم كل خير تركته في حياتي أقول لك عيد الأم مبارك.